دقيقة. هاي صبايا، ويلكم باك بحلقة جديدة من مكياج وبنات. قبل ما نبلش بأي شيء ما تستعملوا اشتراك بقناة ميبلين نيويورك ميدل ايست على اليوتيوب. وضيفتنا لليوم كتير مميزة ويوتيوبر كتير معروفة يلي هي نور ستارز. هاي نور. شكرا على استضافتك الحلوة، كثير متحمسة للحلقة عن جد. أنا متحمسة كمان كتير لحلقتنا وللتشالنج تبعنا. اوكي، شو التشالنج؟ التشالنج هلا حاعطيكي هدول النظارات المهضومين، بدك تجربيهم؟ المهضومين الله يستر كيف حيكون شكلي على الكاميرا. اوكي. اوه شايفة؟ شو؟ بتشوفي من هالنظارات بس أبيض وأسود. والتشالنج تبعنا اليوم عن جد صرتي أبيض وأسود. التشالنج تبعنا انك تحطي النظارات وتعملي لي ميك اب بهدول الاشياء. فالنور ما رح تقدر تشوف شو الوان الميك اب حتعملي لي اياه. شايفه علامات استفهام. خلاني حلوة لي. لا. وسؤال حلقتنا لليوم، شو هو البرودكت اللي نور حتستخدمه وما تاكل هم اذا بيلبق على اي لون بشره؟ حتكتبوا لنا اياهم تحت بالكومنت سكشن. اوه ماي جاد، في عنا ايلاينر ثاني. لا خلص. ونور هلا صار وقت التشالنج، حتحطي النظارات وانا حخربط الميك اب برودكت. لا ليش ما تخربطيهم؟ اصلا انا ما شفتهم صراحه يعني. ستيل حتى ما تغشي. لا ما شفتهم انا. طيب يلا يقل. فيك تخليهم. حنخربطها. لا خليكي حاططيهم. خلص بكفي. كثير بحمس. بتعرفي اي وحده؟ دقيقه، هي اي شادو ولا كونتور؟ وحده منهم صح؟ هي بيشبهوا بعضهم هدول الاثنين وهدول. اول لون عجبني المتحرك. اوكي. هلا رح نحط لون ثاني. اللون هذا اللي هلا نور نقته شوي اغمق. شوي اغمق. ليش شوي؟ وهيك نور خلصنا من عيون ولا لسه؟ لا بصراحة بدي استخدم باليت ثانية. يلا خلينا نشوف. أنا بعرف إنه قلبك هيك. هلا حنستعمل ال 24 كارات. يس، the 24 كارات ميوز. اوكي. أي لون؟ أحلى شيء هيك الحياة إنه بتختاري بدون ما الأبيض والأسود. تفكري أصلاً اوكي، حروح مع هاد. اوكي، نقينا اللون البيربل كثير مهضوم. وانا اصلا بحس اللون هذا بيلبق للعيون البني. يا خلصنا. شو رايكم صبايا؟ يعني انا حكون مثل نور مثلكم، حنشوف اخر شيء اللوك كيف حيطلع. ان شاء الله تفائلوا بالخير تجدوه طيب نشوف شو نكست. شو حنعمل؟ اوكي، نكست اللي بعده حاستخدم هاد لانه مكتوب عليه برونزر. انا كثير مبسوطه انك نقيتي هذا البرودكت تحديدا لانه بحسه بيلبق مع اي لون بشره. صح. يعني ما رح تاكلي هم وسهل كمان يعني. وكمان نور اتس فيري بيجمنتد، يعني بليز بس اعملي شوي على البرش لانه كثير بيعطي لون حلو. عم بتغشي، تركيني براحتي. انا اختار قد ما بدي، حط قد ما بدي. اختاري اي شيء بتحبيه بس انه خليكي تحطي شوي على البرش. اوكي، خلينا ناخذ هي هون. ليك انا دائما بعمل هيك مشان الزايد يروح يعني. ما بعرف لو علقت براسي هالميكا. حلو، خلصنا يعني. ما اوكي. بدك كمان؟ عادي يعني اذا بدك. خلص جود. هلا شو حنعمل؟ اللي بعده ما بعرف، انا حابه نعمل هايلايتر. شو رايك؟ اوكي يلا نعمل هايلايتر. انا this is my favorite part بكل المكياج. نشوف. كروم، ماستر كروم. طب اوكي، في عنا اثنين صح؟ في عنا الاثنين. اثنيناتهم هايلايتر. اثنين هايلايتر. اي حتلاقي حتروح. لا ما حقول لك لانه حتلاقي الثاني. عينك انا حتروح اختار عكسه. نور. اوكي خلص حاخذها. انت جاهزة؟ جاهزة. غمضي لي عيونك، ما بعرف ليه بس. نعم بعمل. يلا عملي. انا جننتك بهالحركة. حنحطه وين؟ حنحطه على الشيء. حنحطه على الشيء.
الابتسامة على وجه صفوة، الهايلايتر يعني هالقد بيخليكي مبسوطة. أنا كمان اللي حتى انتوا حاطه ابيض واسود ببين اللمعة في شي على لمعه فكرة، يا. أنا أكتر شي بحبه الهايلايتر، خصوصا هذا الهايلايتر يعني الماستر كروم وخصوصا اللون الذهبي لانه بحسه حلو على اللون على البشره كتير. الطبيعيه. حتى اذا هلا بما انه نحن بالصيف على التان كثير بيطلع حلو. خلصنا. هلا اخر ستيب صح؟ ايه آخر خطوة الحمرة. حمراء. في خيارات كثيرة للحمرة. اوه شو هلا رأيك؟ هذا أقرب لي، حاسة إنه قدري جابه لعندي، بس قدري سوري ما رح آخذه. رح آخذ هاد. نور لازم تكوني كثير منتبهه انتوا عم تحطيهم لانه السوبر ستاي كثير بيتم على شفايفك يعني 16 ساعه واكثر. 16 ساعة. فبليز كوني كثير منتبهه انتوا عم تحدديه. اوكي ابتسمي لي، طلعي لي شفايفك. لا مش هيك عشان ما اعمل كده الآن؟ يعني. يلا اوكي. مالي لا انا مش خلصنا. فرقت؟ خلصنا. اوكي انا كثير متحمسه هلا اشوف اللوك. وانا كمان تعدي؟ مش اكثر مني. لا دقيقه لا، خليني لا. اجيب المرايه. 1 2 3 3. حبيت. جد حلو. انا كنت فكرته أسوأ للامانه يعني كنت لا حبيت كثير واكثر شيء الهايلايتر. فرق. الهايلايتر كثير حلو. هلا انا ماستر. بحس انه عن جد بدون الماسكارا والايلاينر بس ما استعمل حسيتي لي كامل. ماسكارا انت، انا كيف بدي اقول لك؟ ما انا خبيته لانه حتى لو كان اسود وابيض حتعرفي تحطيه. صح مزبوط. وهلا حقول لك انا ماي فيفورت ماسكارا وماي فيفورت اوليك كيف ايلاينر. مخبيتهم والله. بدي أتقل؟ انا كثير بحب هذا. تستعملي؟ ايه كثير وبحبه. كتير حلو. سهل واسود كمان. بس انا حاطه بحب الكسره اللي فيه لانه عن كتير جد سهل. بيسهلها. ايه حتى باول العين لما بتسحبيه سحبه واحده كثير بيكون سهل، وباخر العين الكات اي كثير سهله كمان الرسمه. خليني حطي هلا انت ولا بلش. احط لك انا؟ لا، عادي معلش اذا بدك إنه يعني لسه موجوده. على فكره انه بتحبي تستعمليه من فوق ولا بتحبي تستعمليه من تحت؟ حسب الاول العين هيك للكات هيك بهالطريقه. هو بتعرفي ما له طريقه انه صح او غلط، بس حسب أنا الواحد شو بستخدمه. بيستخدم Yeah. شو بيستحكم فيه. اكيد في انا بالنسبه لي بحب اللفه. اوكي. خلينا نعمل. انا ححط نظارتي العزيزه. شكرا كثير لانك كنتي معي بهالمغامره. فيك تخليه اذا بدك تشوف الدنيا ابيض واسود اقل تستاهل. لا دخيلك الالوان كثير مهمه صراحه. وهلا اخر شيء حنستعمل الماسكارا. هالماسكارا انا كثير بحبها لكذا سبب. اول شيء التكتشر تبعها سوبر كريمي ونور كمان ريحتها لانه فيها خلاصة جوز الهند. انا ما استخدمتها اول مره يعني دائما بستخدمها. هلا حنجربها. وكمان الحلو فيها انه فيك تحطي كذا طبقه. فخلينا نجرب. بحب حطها هيك من تحت لفوق، من الجذور لفوق. انا بحط طبقه فوق رموشي بعدين من تحت لفوق عشان يكون هيك اسود كثير لو بحط ماسكارا. شايفه الفرق؟ عن جد في فرق كبير. قبل فرجيهم الفرق. نور عن جد ثانك يو سو ماتش. كثير حبيت اللون. وانا كثير حبيت. اصلا الفكره كلها على بعضها جديده يعني انه نظارات اسود بتشالنج وابيض. حلو. التحدي كله جديد. فكثير انبسطت انا عم بعمل لك ميك اب. عن جد حلو. عن جد حلو. وكمان حبيت اللون اللي نقيتي لي اياه الحمراء. كثير حسيته جريء. انت محظوظه صفا. ثانك يو سو ماتش فور بينج هير. كثير انبسطنا فيكي بمكياج البنات. حبيبتي. الحلقه عن جد كثير مهضومه. شكرا عن جد. وانا كثير انبسطت معك بحلقه مكياج بنات. شكرا على الاستضافه مره ثانيه. يعني حبيبتي كثير انبسطت. لا تنسوا جايز لايك بيج لايك واشتركوا بالمسابقه. صح؟ جاوبوا على السؤال يلي هو شو البرودكت اللي نور استخدمته وكان كثير سيف انك تستخدمه على اي لون بشره. وما تنسوا تشتركوا بالقناه بالضغط على زر الاشتراك اللي تحت. وهيك صبايا بنكون وصلنا لاخر الحلقه. استني خلينا ننهي على طريقتي. بتعرفيها؟ اكيد. شو؟ بنحبكم خيرات الله. وبنشوفكم بالفيديو الجاي او بالمره الجايه ان شاء الله. باي. باي.